Bonjour, on va continuer la série d'exercices de la physique nucléaire des nationaux pour les sciences humaines. Aujourd'hui, on a national 2010, donc on a physique 1, 1,75 points, datation des sédiments marins. Le thorium TH230-90 est utilisé pour dater les coraux et les sédiments marins car sa concentration à la surface des sédiments qui sont en contact avec l'eau de mer reste constante et elle diminue selon la profondeur dans le sédiment. مزيان هنايا هاد الجمله هاد لي دو ليني اللي كاين في التالي تري امبورطون قال لك لا كونسونطراسيون على سيرفاس مالها ريست كونستون يعني بوندون لو طون لا كونسونطراسيون ديال الثوريوم على سيرفاس ديال السيديمون اللي هي اون كونتاكت افيك لو دو مير تبقى كونستون يعني لا كونسونطراسيون تبقى كونستون واخا دوز عليها الوقت تبقى كونستون سيتادير اون بو كونسيديري لا كونسونطراسيون ديال الثوريوم في واحد الانستون تي هي لا كونسونطراسيون انيسيال وملي تهضروا على الكونسونطراسيون نقدروا نهضروا حتى على لا ماس ديال الثوريوم لا ماس ديال الثوريوم في واحد الانستون تي هي لا ماس ديال الثوريوم في الانستون تي ايكال زيرو يعني ملي نكونوا اون كونتاكت افيك لو دو مير هي ليطا انيسيال بحال نقولوا ليطا انيسيال الا كنا تنهضروا على الان تكون ان زيرو الا كنا تنهضروا على لاكتيفيتي ا تكون هي ا زيرو اكسيتيرا قال لك اي ال ديميني سولون لا بروفوندور دون لو سيديمون يعني ملي تنهبطوا لتحت ديال السيديمون في البروفوندور ديال السيديمون هنا الكونسونطراسيون تيديمينيو سيتادير كوا تيديمينيو سيتادير غادي يوقع للثوريوم ديزانتيغاسيون اذا ملي توقع الديزانتيغاسيون تيبقى تيديمينيو لا ماس تيديمينيو لا كونسونطراسيون تيديمينيو كلشي تيديمينيو سيتادير ان في البروفوندور دو سيديمون غادي نعتبروها هي لانستون تي و à la surface de sédiment غادي نعتبروها هي تي ايكال زيرو ماشي هادشي اللي بغا يقول لك في هاد لي دو لين اللي كاينين قال لك l'uranium U238-92 dissous dans l'eau de mer donne des atomes de thorium 230 et 90 avec l'émission de X particules alpha et Y particules bêta. Particule alpha, nous avons le hélium 4,2 et la particule bêta هي l'électron 0-1. إذا ما معنى X particule alpha et Y particule bêta. حنا مولفين تناخذوا نوايو تعطيك نوايو بلوس ستابل عليها بلوس ليميسيون ديال واحد الالكترون ولا واحد الهيليوم ولا واحد ديال البوزيترون اذا ما معنى هاد اكس بارتيكول الفا اي بارتيكول بيتا سيتادير ان اليورانيوم 238 ما عطاناش ديريكتومون الثوريوم 230 ما عطاناش عطا واحد النوايو بلوس ستابل على اليورانيوم و ميم طون هذيك النوايو اللي خرجت لنا جديده حتى هي توقع لها ديزانتيغاسيون تعطينا نوايو جديده وحده اخرى بلوس ستابل على اللي قبل منها عاوتاني هذيك توقع لها ديزانتيغاسيون تعطينا عاد تنوصلوا في الاخر للثوريوم au cours de chaque désintégration توقع ليميسيون مثلا هذا النوايو اليورانيوم عطانا النوايو الاولى غيوقع ليميسيون مثلا ديال الفا والنوايو الاولى تعطينا توقع لها ديزانتيغاسيون عطاتنا النوايو الثانيه غيوقع ديزانتيغاسيون ديال الفا مثلا واحده اخرى اكسيتيرا اكسيتيرا توقع ليميسيون في شاك ديزانتيغاسيون حتى نوصلوا للثوريوم توقع ليميسيون ديال واحد بارتيكول سوا الفا سوا بيتا مو هادشي علاش عطاك اكس بارتيكول الفا اي اي بارتيكول بيتا دونك هنايا باش نكتبوا ليكواسيون دو لا رياكسيون ليكواسيون دو ترانسفورماسيون هنايا عندي اليورانيوم تعطينا الثوريوم بلس اكس بارتيكول الفا بلس اي بارتيكول بيتا بحال تنديروا لاصون بحال نعطيو لا رياكسيون بيلون اذا ما غاديش نكتبوا توت لي ديزانتيغاسيون اللي كاينين غادي نكتبوا ديريكتومون شحال طلقات من الفا في شاك ديزانتيغاسيون وشحال تلقى ديال بيتا مون في شاك ديزانتيغاسيون هو ايكغيك مزيان ايكغيك اكس هنا دونك السؤال الاول قال لك écrire l'équation de cette transformation nucléaire en précisant la valeur de x et celle de y يعني calculer x et y اذا هنا pour écrire l'équation de cette transformation nucléaire تناخذ اليورانيوم 238 تيعطينا الثوريوم 230 plus x حيت عندك x particule x fois الهيليوم 4,2 plus y fois l'électron 0-1. هذه l'équation de la transformation nucléaire اللي وقعت. مزيان قال بريسيزي اكس اي كيفاش غنبريسيزيو اكس اي دائما في ليكواسيون دو ترانسفورماسيون نوكليير كيف ما بغات تكون في هذا لو كا ولا في لو كا اي كا ملي تنبغيو نحدوا لي فاريا لي زانكوني تنديروا لي لوا دو كونسيرفاسيون دو لا ماس وكونسيرفاسيون ديال لا شارج غير هنايا دابا عندنا هنايا اكس الهيليوم 4,2 و y الالكترون 0-1
اذا هذا الاكس واش تضرب في الا ولا تضرب في الزد ديال الهيليوم 4 2. اذا ملي تدير كونسيرفاسيون دو لا ماس هذا الاكس تضرب في الا غتخدم عادي والاكس تضربها في الا. منين دير كونسيرفاسيون ديال لا شارج هذا الاكس تضربها في 2 ديال الهيليوم حيت الهيليوم تيكون 4 2. كونسيرفاسيون دو لا ماس تضرب اكس في 4 تجيك 4 اكس وفي كونسيرفاسيون ديال لا شارج تضرب هذا الاكس فاش في 2. لا ميم شوز بور ايكغيك. في الكونسيرفاسيون ديال لا ماس غادي تضرب ايكغيك في الزيرو تعطيك ايكغيك ايكال 0. هنايا ايكغيك في الزيرو تعطي 0 وعاوتاني نضرب في الايكغيك في الموانزان ملي دير كونسيرفاسيون ديال لا شارج. سيتادير هاد اكس و ايكغيك غادي يدخلوا في ليكواسيون ديال كونسيرفاسيون دو لا ماس ويدخلوا كذلك في ليكواسيون ديال كونسيرفاسيون دو لا شارج. سيتادير غنعطي مثال كونسيرفاسيون ديال لا ماس غتجيك 238 خاصها تكون تساوي لينا 230 بلس اكس فوا 4 هي 4 اكس بلس ايكغيك في الزيرو غتمشي ايكغيك. سيتادير من الكونسيرفاسيون دو لا ماس اون بو ديتيرميني الاكس. وعاد من بعد ندير كونسيرفاسيون دو لا شارج غادي تجينا 92 خاصها تساوي 80 10 بلس x فوا 2 هي 2x بلس y في موان 1 هي موان y. اذا تجيك 2x موان y. x ديجا غادي تحددها من كونسيرفاسيون لا ماس وترجع عاوتاني كونسيرفاسيون لا شارج بور ديتيرميني الاي. مزيان تري كلير. في التالي غادي نعطيوكم لنا السوليسيون كيف العاده. دونك كيسيون 1 2 قالك اون ديزين بار لامدا لا كونستانت راديوكتيف دو thorium 230 et lambda prime la constante radioactive de l'uranium 238 où n هو le nombre de noyaux de thorium à l'instant t. Il dit que le nombre de noyaux de thorium à l'instant t, c'est-à-dire le restant, le nombre restant. Le nombre de noyaux de l'uranium 238 au même instant t. إذا هذا الريستون هذه la constante radioactive ديال الثوريوم وديال اليورانيوم. قالك montrer que le rapport n restant ديال الثوريوم على n restant ديال اليورانيوم reste constant quand le thorium 230 et l'uranium 238 ont même activité. إذا ملي يكون عند هاد لي دو نوايو ميم اكتيفيتي قالك هاد لو رابور بين بانه كونستون. لاكتيفيتي حنا شنو هي الغولاسيون ديال لاكتيفيتي اللي تعرف؟ لاكتيفيتي تعرفوا هي لامدا فوا الان. لامدا فوا الان ريستون. اذا شنو غادي نديروا؟ اذا بما ان يكون عندهم ميم اكتيفيتي سيتادير لاكتيفيتي ديال الثوريوم ايكال لاكتيفيتي ديال اليورانيوم. قلنا لاكتيفيتي هي لامدا في الان دونك قلنا لاكتيفيتي ديال الثوريوم ايكال لاكتيفيتي ديال اليورانيوم. اون فا رومبلاسي لاكتيفيتي ديال الثوريوم بلامدا fois le nombre ديال الثوريوم والاكتيفيتي ديال اليورانيوم في لامدا بريم fois le nombre. وفي التالي نحدد لو رابور. اذا غادي يجيك لو نومبر ديال الثوريوم سور لو نومبر ديال اليورانيوم ايكال لامدا بريم سور لامدا. لامدا بريم سور لامدا وحنا لي لامدا سو سون دي كونستانت دونك لامدا بريم سور لامدا ايكال ا كونستانت. سيتادير ان هذا الرابور حتى هو كونستانت حيت هذا الرابور هو لامدا بريم سور لامدا constant, donc reste constante, mais tu connais les deux ont même activité. Mais tu connais les deux ont même activité. Merci. Très bien. Et dans les questions là, très simples, le noyau de thorium 230 se désintègre en donnant un noyau de radium 226, pardon, 88. Écrire l'équation de cette réaction nucléaire en précisant la nature de rayonnement émis. دونك الثوريوم غادي يعطينا الراديوم. اذا غادي نديرو الثوريوم 230. اذا حنا تنعرفوا الثوريوم تيكون 230 شحال الزاد ديالو اون ديتيرميني الزاد ديالو راه عطينا لنا في القبيلات هي 90. اذا غادي نديرو الثوريوم 220 90 تيعطينا دون الراديوم 226 88 بلس اكس واحد بارتيكول اكس ا زد. كومون اون بو ديتيرميني ا زد؟ غنديرو لي لوا الصوتي وتحدد شحال هي الار وشحال هي الزد وشحال ما خرجت لك الار والزد غتعرف البارتيكول ايمي. البارتيكول ايميز هنايا دونك اي ابخي من داك البارتيكول اون بو ديتيرميني لا ناتور دو ريونمون. مثلا خرجت لك 0 موان 1 سيتادير بيتا موان. الا خرجت لك 0 بلس 1 سيتادير بيتا بلس. الا خرجت لك 4 2 سيتادير الالفا. تري سامبل. غادي دير الكالكول ديالك وصافي. حد الان الامور بسيطه. نكملوا 3. On appelle N le nombre de noyaux de thorium 230 qui se trouve dans un échantillon. Qui se trouve, c'est-à-dire le reste. Le reste. En fait, qui se trouve dans un échantillon, c'est-à-dire le reste. Est-ce qu'on a 3 nombres nucléaires? Qui est le nombre restant, qui est le nombre initial ou qui est le nombre désintégré. Alors, quand ça s'appelle les 3, on a toujours, il y a N0 est égal à N restant plus N désintégré. Vous تخرج اللي بغيتي.
Donc, هاد الان دابا اللي عندك هنايا راه الريستون باش عرفنا qui se trouve dans un échantillon. Donc, Correille, à l'instant n et n0, le nombre de ces noyaux est égal à 0. إذا هذا le nombre initial وهذا le nombre restant. Le graphe ci-contre représente l'évolution de rapport n sur n0 en fonction du temps. إذا لاحظنا بأنها exponentielle. مزيان diminue. حيت le restant تيديمينيو والinitial راه constant. إذا هذا إلا كان تيديمينيو donc le rapport تا هو غادي يديمينيو. À l'aide de ce graphe, vérifiez que la demi-vie de thorium 230 est T1 est égal à 7,5 10 à la puissance 4 ohm. قالك بين بان T1 c'est-à-dire غنجيبوها من الجراف. مزيان عندنا لا loi de décroissance radioactive. n est égal à 1 exponentielle moins lambda t. مزيان اذا واش غنخدموا بها؟ ما غاديش نخدموا بها. كاين واحد لانفورماسيون. عندنا واحد ليكواسيون درتو لا ديمونستراسيون في الكور. هاد لانفورماسيون خليها سوكور عندك. خليها سوكور. هو ان لو نومبر ريستون توجور تساوي n0 sur 2 à la puissance n. Sur 2 à la puissance n. نعاودها. n restant est égal n0 sur 2 à la puissance n. حيث ان داك الان هذيك هو لو نومبر ديال شحال عندك ديال تي ان دومي. مثلا تقول لك في واحد الانستون تي est égal à 3 تي ان دومي. اذا الان تساوي 3. في واحد الانستون تي est égal à 2 تي ان دومي. c'est-à-dire الان est égal à 2. هنايا شنو قال لك؟ هنا على دو كا فيريفي كو تي ان دومي، يعني فين تكون تي est égal à تي ان دومي. اذا الان شحال تاخذ؟ 1. اذا كانت تي تساوي تي ان دومي حنا بغينا في تي ان دومي اذا هي الان. C'est-à-dire que le nombre restant qu'on a n0 sur 2 à la puissance n. Dans ce cas-là, n est égal à 1 et t est égal à t1 demi. Donc, n est égal à n0 sur 2. Donc, le rapport de n sur n0 a dit qu'il y a 1 sur 2, il y a 1. Donc, le rapport n sur n0 est égal à 0,5. فوقاش ملي تكون t est égal à t1 demi. إذا غادي نمشيو ل 0,5. هذه هنا طالعين ب 0,2, 0,4, 0,6. Donc, 0,5 غتجي هنايا. Des projections sur la courbe, n sur n0, projection sur la courbe, projection sur le temps. هنا ماشيين ب 50. إذا النص ديال ما بين 50 و 100 هي 75. هي هذه اللي عندك هنا فوا 10 puissance 3. 75 10 puissance 3 هي 7,5 10 puissance 4. ودير l'unité ديال لو طون هو الأول. صافي. إذا باش جبت هذا الرابور هذا بالريلاسيون ديال n est égal à n0 sur 2 à la puissance n. غير داك الان هو لو نومبر ديال لي تي ان دومي. حنا في هذا الانستون هذه حنا شنو بغينا الانستون ديال تي ان دومي، يعني تي تساوي تي ان دومي. اذا لو نومبر ان غيكون هو 1. عوضت الان بالان جاتنا ان ايتيكال ان 0 سور 2. سيتادير ان الان سور ان 0 هي ان سور 2 هي النص. تمشي دير النص بروجيكسيون سور لا كور بروجيكسيون سور لو طون تخرج شنو تي ان دومي. باين صافي مزيان. بالنسبه ل 4. Ce graphe est utilisé pour dater un sédiment marin. Un échantillon de sédiment de forme cylindrique de hauteur h est prélevé au profond ou là au fond de l'océan. L'analyse d'un fragment 1 pris à la base supérieure de cet échantillon. إذا خداو واحد échantillon la hauteur ديالو h من le fond de l'océan. مزيان هذاك عنده forme cylindrique. هذيك الفورم سيلندريك عندها لا بارتي سوبيريور ولا بارتي انفيريور. عندها واحد لا بارتي الفوق ولا بارتي لتحت. مزيان خداو واحد ليشونتيون من لا بارتي سوبيريور. خداو واحد شويه من البارتي سوبيريور. وشنو هي البارتي سوبيريور هنايا؟ لا بارتي سوبيريور هي اللي غتكون اون كونتاكت افيك لو دو مير. انت شوف معايا. قال لك لاناليز دان فراغمون بري à la base supérieure de cet échantillon qui est en contact avec l'eau de mer. تزيد ياكد معاه. وحنا شنو قلنا en contact avec l'eau de mer تيبقى الكونسونطراسيون كونستانت. قلنا غادي نعتبروا هذيك هي T égale 0. تبقى الكونسونطراسيون كونستانت. سيتادير الكونسونطراسيون اللي كان في الديبار هو الكونسونطراسيون اللي غادي يكون في واحد الانستون تي. اذا نقدروا نعتبروه هو الكونسونطراسيون اللي كاين فاش في الديبار. يعني الا عطاك لا ماس تعتبرها لا ماس انيسيال 0 m0. إلا عطاك الكونتين ماتير غتعتبرها n0. إلا عطاك لو نومبر غتعتبرو n0. مزيان. قال لك montre qu'il contient ms est égal à 20 microgrammes de thorium 230. إذا هاد ms هذه خديناها منياش من لا باز سوبيريور ديال ليشونتيون اللي هي اون كونتاكت افيك لو دومير. اذا هاد لا ماس هذه فوقاش غتكون t égal à 0. إذا غتكون انيسيال. هاد لا ماس غتكون انيسيال. Microgramme, il y a des puissance moins 6 grammes.
un fragment d'abord 2 de même masse pris à la base inférieure de l'échantillon. هو من التحت يعني دخلنا في البروفوندور هادشي اللي قلت انا في الديبار ديال ليكزارسيس. اذا في البروفوندور واش الكونسونطراسيون تبقى كونستونت؟ لا، لا كونسونطراسيون تديميني حيت الطوريوم غادي يبقى له ديزانتيغراسيون. اذا اي حاجه عطاها لك هنايا دابا مور هذه الجمله هذه سيتادير انها في واحد لانستون تي. Donc, quand il y a une masse, MP est égal à 1,2 microgramme de thorium-230. إذا هذه غتكون في واحد لانستون تي، وهذه غتكون فاش في لانستون تي إيكال 0. نفترضوا ما فهمتيش أنت النص، شرحنا النص كيفاش غتتعامل معاه. نفترضوا ما فهمتيش. دائما الكبيرة عطاتك دو ماس، دائما الكبيرة شنو هي؟ هي على لانستون تي إيكال 0. حتى يوقع ديزانتيغراسيون. ما معنى ديمينيو؟ la masse diminue, la consommateur diminue, le nombre diminue. الكبير ديما هو un instant t égale à 0 والصغير هو un instant t واحد الانستون t. باش ملي دير ديكروسونس لا لوا دو ديكروسونس راديواكتيف تعرف شنو هي الزيرو وتعرف شنو هي un instant t. مزيان. اذا هنايا بلي ماس نقدروا نديروا ديكروسونس راديواكتيف. دونك الام في واحد الانستون t est égal à الام 0 اللي هي الام اس اكسبونسيون موا لامدا t. صافي. لامدا نقدروا نجيبوها منياش من تي ان دومي، حيت لامدا تساوي ال ان جوج سور تي ان دومي، وتحسب الا بغيتي تحسب لانستون تي ولا شي حاجه. On prend pour l'origine des dates t égale à 0 l'instant où la masse de thorium est M0 est égale à MS. إذا هاد MS هي M0. هاد الجملة غير بغا يدير معاك بخير باش تفهم، أما التكست راه واضح. هاد الجملة جادها غير باش ما تعرف شنو هي الام 0. أنا قلت لك واخا ما تكونش فاهم كاع التكست، الكبيره راه هي ام 0 راه زاد ياكد لك هنايا. صافي مزيان. قال لك ديتيرميني اون اني لاج دو لا باز انفيريور دو ليشانتيون. لاج قلنا شنو دائما؟ لاج هو لانستون تي، هي تحسب لانستون. مزيان. اذا شنو قلنا غادي دير؟ لا لوا دو ديكروسونس راديوكتيف. اذا ام في واحد انستون تي تيكال ام 0 اكسبونسيون مون لامدا تي، ولكن سي ميو ما تكتبهالوش ديريكتومون هكا. غدير لا لوا دو ديكروسونس راديوكتيف بالنسبه لو نومبر، غدير ان تيكال ان 0 اكسبونسيون مون لامدا تي، ودوز من لو نومبر لا ماس كيفاش؟ غتقسم على لو نومبر دافوكادرو وتضرب في لا ماس مولار في لي دو كوتي. اذا دير لا لوا دو ديكروسونس راديوكتيف ان est égal à 1 0 exponentielle moins lambda t وغاديفيزي باغ ان ا وتضرب في لا ماس مولار في لي دو كوتي. غتجيك ال n sur n a فوا لا ماس مولار غتعوضها باش بلا ماس، وال n 0 sur la masse molaire fois n a ولا ال n 0 sur n a فوا لا ماس مولار غتعوضها بال m 0. Donc, MP est égal à MS exponentielle moins lambda t. Bien sûr, MS, on a M0. Ou dire MP sur MS est égal à exponentielle moins lambda t, on a T هي l'âge. إذا باش تحيد l'exponentielle تدخل ln واللامدا قلنا هي ln جوج sur t ان دومي ودير الكالكول ديالك وتخرج لك شحال عندك ديال لي زان. صافي. سي ميو تخلي تي ان دومي باش بالأون، باش تي تخرج لك باش بالأون أوس. مزيان. اذا بالنسبه نتمنى تكون فهمتوا هنايا بالنسبه للسوليسيون. بالنسبه ليكواسيون الاولى الاكس خاصها تخرج لك 2 والاي خاصها تخرج لك اوسي 2. مزيان. بالنسبه للكيسيون الثانيه قلنا عندهم ميم اكتيفيتي. اذا ا ديال الثوريوم ايت ايكال ا ديال اليورانيوم. ا ديال الثوريوم تعوضها بلامدا ديال الثوريوم فوا لو نومبر ريستون، والا ديال اليورانيوم تعوضها بلامدا بريم فوا الان ديال اليورانيوم. ومن بعد تكتب الغابور غتجيك هذا الغابور هذا لو نومبر ديال الثوريوم سور لو نومبر ديال اليورانيوم ايت ايكال لامدا بريم سور لامدا، ولي لامدا سون كونستون دونك لو غابور ايكال ا كونستون دونك تيكون كونستون. في الكيسيون الثانيه قلنا غادي نديرو الثوريوم تعطي الراديوم بلس واحد بارتيكول اكس ا زد. قلنا غادي تحدد ا و زد من لي لوا تصودي وتحدد ديك البارتيكول ديالك شنو هي. صافي. اذا غاديك 230 خاصها تساوي لك 226 بلس واحد لا. اذا داك الا خاصها تكون 4. غير ا تخرج 4 يعني شنو البارتيكول ايميز؟ البارتيكول ايميز هنايا هي الهيليوم. ولتحت قلنا 90 بالنسبه للثوريوم تساوي 88 بلس زد خاصها تكون 2 باش تعطيك 90. دونك هو الهيليوم 42 سيتادير ان الريونمون ديال من ولا لاكتيفيتي ديال الفا. غتوقع لك واحد لاكتيفيتي الفا ليميسيون ديال الهيليوم.
هنايا بالنسبه ل 1 sur 1 0 قلنا كدير واحد المعلومه، قلنا ال n restant est égal à 1 0 sur 2 à la puissance n بحيث n هو لو نومبر ديال لي t 1 demi. هنايا بغات t 1 demi directement c'est-à-dire à l'instant t est égal à t 1 demi c'est-à-dire n est égal à 1 تجيك n est égal à 1 0 sur 2 donc n sur 1 0 هي 1 sur 2 هي 0,5 تتمشي ل 0,5 تدير بروجيكسيون في البروجيكسيون تجيك 75 10 à puissance 3 اللي هي 7,5 10 à puissance 4 مزيان. بالنسبه للاخيره قلنا غادي دير ام بي في واحد الانستون تي لا ماس في واحد الانستون تي تيكال ام 0 راه كاتبين هنايا زيد تاكد لك. دونك الام بي تيكال ام اس اكسبونسيون لامدا تي لامدا قلنا نجيبوها ام تي ان دومي غدير ام بي سور ام اس تيكال اكسبونسيون لامدا تي تدخل الالام باش تخلص من الاكسبونسيون وتخرج تي ديالك. هنا سي ميو لي ماس ما تحولهمش لي ماس غتجيك لا ماس سور اون ماس لي زونيتي ديالهم غادي تسامبليفي اذا هنا ما تحتاجش تحول صافي وتحسب بالنسبه للتي ديالك شحال غادي تجيك. اذا نتمنى لكم التوفيق، نتمنى تكونوا استفدتوا بزاف في هذا الفيديو هذا. اذا حتى الفيديو الجاي ان شاء الله تبارك الله عليكم.